إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكر الله لأهل الفضل فضلهم، وعلى رأسهم أمير هذه المنطقة المحبوبة، أمير منطقة عسير، صاحب السمو الملك الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز، على جهوده في دعم الدعاة والدعوة، وهذا منهج الدولة منذ أن قامت عليه. وأشكر من دعاني وساهم في هذه الدعوة والمحاضرة، فضيلة الدكتور حجر بن سالم العامري، صرح من العلم والآيات والسور من روعة الساس لا من روعة الحجر. وأشكر إخواني أيضا، صديقي وزميلي فضيلة الشيخ محمد بن سعيد بن فحاس، وأخي المنسق الشيخ سعيد بن روزة، وأخي الشيخ عبد الإله الذي تلا علينا آيات الأمن والإيمان هذه الليلة، وكل من ساهم، وإني أحبكم في الله. نعم، أنا في بلدي، أنا في موطني، كم منزل في الأرض يعشقه الفتى، وحنينه أبدا لأول منزلي. بنفسي تلك الأرض ما أحسن الربع وما أحسن المصطف والمتربع. إنه كل الوطن وطننا المملكة العربية السعودية، ولكن ذكرياتي هنا ومهد الشباب ومهد الانطلاقة الدعوة والذكريات الجميلة والأبيات والقوافي. ولي وطن آليت ألا أبيعه وألا أرى غيري له الدهر مالكا، عهدت به شرخ الشباب ونعمة كنعمة قوم أصبحوا في ظلالك، وحبب أوطان الرجال إليهم معاهد قد ضاها الشباب هنالك، إذا ذكروا أوطانهم ذكرتهم عهود الصبا منها فحنوا لذلك. إنه حنين دائم، وإنها ذكريات دائمة تحضر فيها الأبيات والعبرات والذكريات. فإني أحبكم جميعا وأتقرب إلى الله بحبكم، لأني إذا رأيت في أبها رأيت إما وارد قديم كنت أقبل رأسه في أبها، أو أخ أو صديق أو جار أو زميل أو محب، لكنكم أحباب كلكم في الله. نعم، الأمن والإيمان. قبل أن ننطلق أقدم لكم أخبارنا الجاهزة. العرب تسأل صاحب الخبر، قبل يقول المتنبي وأستعظم الأخبار قبل لقائه، فلما التقينا صغر الخبر الخبر. قبل الجمعة الماضية ذهبنا إلى صقورنا البواسل، إلى صقور سلمان، إلى صقور الإيمان، إلى صقور القرآن في القاعدة الجوية في الخميس، فرأينا والله ما يرفع الرأس. أبشروا أن أبناءكم أبطال، وأنهم موحدون ومؤمنون وصامدون، مع عاصفة الحزم، عاصفة سلمان خادم الحرمين الشريفين وفقه الله وإخوانه وأعوانه، انطلقت تبشركم بإذن الله منتصرة مزمجرة مدمرة، تدمر كل شيء بأمر ربها، فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم. كذلك نجزي القوم المجرمين. لبيك يا سلمان، جينا اليوم لعيون الوطن. أبشر بعزك يا زعيم المملكة يا أبو فهد، حنا جنود الله، بعنا أرواحنا بغلا ثمن في جنة الفردوس، موعدنا ويا نعم الوعد. وتعيش يا جيش البطولة من زمن فيكم يمن يا حفاد خالد والمثنى والفعول اللي تعد، وتعيش يا طيار، خذها بالردود ولا تهن، حلق على الحوثي وخض الجو براق ورعد. جلسنا معهم ليلة كاملة ويوما كاملا، وبشركم رفعوا الراس، وقفات معهم. أولا يكبرون ويهللون وهم يطلقون، يقول الصقور والله إن نطلق القذيفة والصاروخ والقنبلة ونقول الله أكبر الله أكبر. وإن أحدهم يقول ضربت فجع الطان أكبر ضربة، فقلت وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. وينطلقون يقول بحسبنا الله ونعم الوكيل. الثاني أن صفنا الداخلي واحد في السعودية، فنحن تحت قيادة واحدة وإمامة واحدة، مع سلمان الحزم وسلمان العزم وسلمان الحسم، نصل بإذن الله إلى نصر. واهدافنا لما النصر نصر يحتفل به في المدن، وأما الشهادة واذكروا لي قل هو الله أحد. ومنها أبشركم أن أثبتت الأحداث أن لا نرضى بغير الإسلام بديلا، لأن الدولة قامت على الكتاب والسنة، فنحن ضد كل عمل إجرامي
يهدف إلى ضرب وحدتنا الإيمانية والوطنية وعقيدتنا الإسلامية وإخائنا. نحن مع عاصفة الحزم، لأن عاصفة الحزم ضد الملاحدة والزنادقة والخوارج والدواعش، وهي مع المؤمنين الصادقين الوسطيين. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول شهيدا عليكم. ويقول أبو الطيب هو سبق عاصفة الحزم لكنه أيدها قبل أن يموت. قال أبو المتنبي: من الحلم أن تستخدم الحزم ضده إذا كثرت في الحلم طرق المظالم، وأن ترد الماء الذي نصفه دم فتسقى إذا لم يسقى من لم يزاحم. ومن عرف الأيام معرفتي بها وبالناس روى رمحه غير راحم، فليس بمرحوم إذا ظفروا به ولا في القضى الجاري عليهم بآثم. أبشركم أن عاصفة الحزم رفعت رؤوسنا عاليا ووجدتنا في المملكة العربية السعودية في مكاننا، مكان الريادة والسيادة والقيادة، لأن مكاننا الطبيعي أن نقود العالم. قدرنا الإلهي الشرعي أن نكون سادة، أن نكون أئمة. وكذلك جعلناكم أمة وسطا، من بلاد يطلب الوحي، من بلاد يطلب الحق ولا يطلب الحق من الغير الغبي، وبها مهبط وحي الله، بل أرسل الله بها خير نبي. قل هو الرحمن آمنا به واتبعنا هاديا من يثرب. أنا وأنت حنا من أرض الرسول أهل الشرف كله. هل هناك شرف أكبر من أن يختارنا الله مهبط الوحي ومنطلق للرسالة ولتجديد حياة البشرية ولإعمار الكون؟ هل هناك أشرف من أن يختار الله منا رجلا نعرف حسبه ونسبه ونفسه وصدقه وأمانته بأبي همي صلى الله عليه وسلم ليقود العالم؟ هل هناك شرف أعظم من أن ينزل في أرضنا الوحي؟ هل هناك شرف من أعظم من أن يأتينا جبريل ويمشي في ديارنا من بين ديار العالم؟ حنا من أرض الرسول أهل الشرف كله، نسعى إلى المجد رجاله وخياله. منا عمر والمثنى صاحب الثلة، وخالد بن الوليد بدار نجاله. جبريل جاء في بلدنا الوحي في ظله، ما جاء بلندن ولا باريس بظلاله. نحن منطلق لا إله إلا الله محمد رسول الله. ونقول لكل متربص وكل صهيوني وكل صفوي وكل حوثي وكل داعشي وكل خارجي: جاءكم اليوم الموعود، جاءتكم عاصفة الحزم منطلقة مكبرة منتصرة مدمرة مزمجرة، لا تبقي ولا تذر. أبطالها رجال التوحيد المؤمنون الصقور الذين رأيتم في الجمعة قبل الماضية في الخميس يرفعون الرأس، والله إنهم مصلين مكبرين معتصمين بالله يطلبون الشهادة مجاهدين في سبيل الله. فأرسل لهم من هنا من جامع الملك فيصل بأبها تحية التقدير والشكر والعرفان والثناء، ونقول: رفعتم رؤوسنا عاليا عاليا، رفعتم رؤوسنا في الآفاق، فلكم منا الشكر من الأعماق، جزاكم الله خيرا. كما يقول فيهم زهير: قوم أبوهم سنان حين تندبهم، طابوا وطاب من الأولاد ما ولدوا، لو كان يقعد فوق الشمس من كرم قوم بآبائهم أو مجدهم قعدوا. نعم أيها الإخوة، أما موضوعي فقبل أن نبدأ فيه أبشر الحضور رجالا ونساء. من استطعت أن أفهمه المحاضرة أو لم يخرج بفائدة وخرج بها ب4 جوائز و4 هدايا و4 تغريدات و4 أسئلة. أما 4 الجوائز فهي من سيد ولد آدم صلى الله عليه وسلم الذي هو جمعنا أصلا، هو السبب في اجتماعنا وفي هدايتنا وصلاتنا، فصلى الله وسلم عليه. يقول في صحيح مسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه إلا نزلت عليهم الرحمة وغشيتهم السكينة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. هذه لكم جاهزة من عند الباري سبحانه وتعالى. أما 4 الهدايا فإن من صلى عليه صلى الله عليه وسلم له 4 جوائز عند أحمد في المسند، صححه الشيخ الألباني: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10 صلوات، وكتب له 10 حسنات، ومحى عنه 10 سيئات، ورفع 10 درجات. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. إلى درجة أن الباري يقول في عليائه: إن الله وملائكته، الله
وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والله لو لم تأتي من بيتك فقط إلا لتصلي ثم تنصرف لكان أجرا عظيما، ولو مشيت 1000 ميل حافيا حتى تصل ثم تقول صلى الله عليه وسلم وتحضر الجمع، لعل الله أن يقول لنا انصرفوا مغفورا لكم، رضيت عنكم وأرضيتموني. نسأل الله أن يقول لنا هذه الليلة يا ليلة النور. المناسبات ما تتمكن دائم. أنا أسألكم سؤال، هل تتصورون أنكم سوف تجلسون أشرف من مجلس في بيت الله مع ذكر الله وذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم وانتظار فريضة الله؟ لا يكون هذا. يا ليلة النور هل لا عدت ثانية سقى زمانك هطال من الديم، فهي ليلة مباركة مع تنزل الملائكة إن شاء الله. أما 4 تغريدات فأوصيكم بها وأكررها، اطلقوها يا شباب التواصل الاجتماعي، قوموا حملة إلى 4 الكلمات، لأن حملة الإيمان، حملة الأمن في الوطن، حملة السعادة، حملة تعظيم الباري جل في علاه، وكان يوصي بها صلى الله عليه وسلم، وهي 4 كلمات. يقول صلى الله عليه وسلم: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. وعند مسلم في الصحيح: أحب الكلام إلى الله 4 لا يضرك بأيهن بدأت، سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا يدور في الأثير الآن كلام ولا يقدس في الكون ولا يبعث في الحياة أعظم من هذه الكلمات، فأوصيكم بها. إن نسيتم شيء من المحاضرة أو الكلام فلا تنسوا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. حطوا بها خطاياكم، كفروا بها سيئاتكم، ارفعوا بها درجاتكم، عظموا بها حسناتكم، بيضوا بها وجوهكم، بيض الله وجوهنا وجوهكم يوم نلقاه. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اسمع عظمة الباري: يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. أما 4 الأسئلة، سؤال: إذا لم تذكر الله فمن تذكر؟ إذا لم تذكر الله في يومك ونهارك من يستاهل أن تذكر؟ من يستاهل أن تسبحه؟ من يستاهل أن تقدسه؟ كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. السؤال الثاني: إذا لم تحب الله من تحب؟ لمن تصرف حبك؟ لمن تصرف حبك وعشقك وولهك وغرامك؟ أنا أقول الحب الشرعي، لأن الكلمة الشرعية كما يقول ابن تيمية، نحن لا نستخدم التعريفات الأخرى، لكن هنا تستخدم حبك لمن؟ إذا لم تفكر أنت وابنك وزوجتك وبنتك في مسألة أن تصل إلى مرتبة يحبهم ويحبونه، فأحسن الله عزاءنا وعزاك. الله يحسن عزاك في إيمانك وحياتك، يحبهم ويحبونه. هنا يقول أحد العلماء: إذا كان حب الهائمين من الورى بليلى وسلمى يسلب اللب والعقل، فماذا عسى أن يصنع الهائم الذي سرى قلبه شوقا إلى العالم الأعلى؟ اللهم اجعلنا ممن يحبك يا رب العالمين وتحبهم. يقول ابن القيم: ليس العجب من قوله يحبونه، فإنه أصلا رزقهم وخلقهم وأعطاهم مجبول القلوب، لكن العجب من قوله يحبهم وهو مغني عنهم سبحانه وتعالى. السؤال الثالث: إذا لم تمدح الله من تمدح؟ صرفت أعمارنا، انقطعت أعمارنا، يمدح بعضنا بعض. الذي يستاهل المدح والله. يقول صلى الله عليه وسلم عند مسلم في الصحيح وأصله في الصحيحين: لا أحب إليه المدح من الله، ولذلك مدح نفسه. مدح نفسه قبل أن يمدحه المادحون. نسأل الله يجعلنا من يمدحه ويثني عليه جل في علاه. لك الحمد يا رحمن ما هل صيب وما تاب، يا من يقبل التوب مذنب. ولك الحمد ما هجى الغرام وما هم الغمام وما غنى الحمام المطرب. الحمد لله من أنا حتى أمدحه من تراب في تراب، جوده الواسع رفعني على مرقابها، أتوسل بالشهادة وراس الذهاب واعترف بذنوب عبد وأنا كسابها. كل ما تبصر من الباشوات أهل القباب مثل دود القز سم الفنا بثيابها، من غباهم علم الدفن قابل الغراب، وانتزل هدهد لبلقيس في محرابها لا ترجهم، تراهم سراب في سراب. فوض أمرك المهيمن يفتح بابها، اجعل مدحك هناك، تعظيمك هناك. زرت أكثر من 40 دولة، من شرق الصين والله من لنجو، أبشركم لنجو فيها فقط 134 جامع، إلى غرب فرنسا في الغرب خرجت بشيء: لا عظيم إلا الله ولا كبير إلا الله ولا قوي إلا الله ولا غني إلا الله ولا ماجد ولا واجد إلا الله. السؤال الرابع: إذا لم تشكر الله من تشكر؟ تشكر من الذي أسدى؟ من الذي أعطى؟ من الذي حبى؟ من الذي تكفل؟ من الذي تولى؟ هل من خالق غير الله؟ وما بكم من نعمة فمن الله فاشكروه. ومن شكر الله أن نحافظ على نعمة الإيمان والأمن في بلادنا. نحن في دولة التوحيد
محسودون، ونحن نعيش الاستقرار والأمن في ظل قيادة شرعية تحكم بكتاب الله وسنة الرسول صلى الله عليه وسلم. فالواجب يا إخوة أن نسعى إلى تثبيت ركن الإيمان به سبحانه وتعالى. لا سعادة ولا فوز ولا فلاح إلا بالإيمان، لا استقرار لا نصر إلا بالإيمان. اسمع آية السعادة، يقول بن سعدي آية السعادة قوله سبحانه في سورة النحل: من عمل صالحا من ذكر أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. إن إبراهيم الخليل عليه السلام جمع في رسالة التوحيد بين الأمن والإيمان. ولما تلا أخي الشيخ عبد الإله وقال: واجعل هذا البلد آمنا، بلدا آمنا، هو في القرآن واجعل هذا، دعا إبراهيم واجعل هذا بلدا آمنا، ودعا واجعل هذا البلد آمنا. فما الفرق؟ مرة بالتنكير ومرة بالتعريف. قال أهل العلم: قبل أن توجد الكعبة وقبل أن يبنيها ويوجد البلد كان نكرة، فقال واجعل هذا بلدا آمنا. فلما بناه وعرف الكعبة صار معرفا، قال واجعل هذا البلد آمنا. فانظر كيف أتى بالإيمان وأتى برسالة التوحيد ثم اشترط الأمن، لأنه لا يعدل الأمن في الدنيا شيء. البلدان التي ذهب منها الأمن ذهب منها الإيمان، ذهبت الأعراض، ذهب التعليم، ذهب الصحة، ذهب الاستقرار، ذهب كل شيء. نحن في السعودية في قارة ما يقارب أوروبا الغربية، تذهب من طريف إلى جيزان بأهلك وأنت في أمن الله وفي حفظ الله ورعاية الله بسبب الأمن والإيمان. ولذلك سبحانه وتعالى الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف، لأن الإيمان من الخوف، أن تأمن من الخوف هي السعادة في حد ذاتها. إذا انتهى الأمن انتهت الأسرة والعرض والشرف والقيمة والمروءة والأخلاق. والله إن الشعوب إنهم يبكون، وإنهم صاروا شذر مذر، وإنهم مزقوا، وإن ذهبت مساجدهم، مزقت مصاحفهم، وانتهكت أعراضهم، وذبحت بناتهم أمام عيونهم، ودمروا تدميرا، فنعوذ بالله. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. فالله في المحافظة على هذا الشكر، هذه النعمة، حتى يقول عليه الصلاة والسلام عند الترمذي: من أصبح آمنا في سربه في بيته معافا في بدنه عنده قوته فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. كلكم الآن في هذه النعمة فاحمدوه واشكروه. تصبح آمن في بيتك، آمن معك أسرتك أهلك، معافا في بدنك، عندك ما هو عند القوت بس، بعضهم عنده سنوات قوت سنوات، وبعضهم كدس قوت الألوف من البشر حبسها كلها عنده ويبكي يبغى يزود وما ينتهي. لو صرفت لو قسمت رزقه على عمره طلع في كل يوم علوم. فنسأل الله له الحمد حتى يرضى. ولذلك ينبغي أن نقيد النعم بالشكر: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. كم من أمة كانت باطشة وضاربة لكن عتت، قال سبحانه وتعالى: وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا. يقول تعالى: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. من الظلم الغلو في الدين، الغلو في الدين، تكفير المؤمنين، مذهب الخوارج الذي برئ منه الرسول صلى الله عليه وسلم وقال: لئن أدركتهم لأقتلنهم قتل عاد. لأن ديننا بين المتحلل وبين المتشدد، بين الغالي والجافي. العاصفة الحزم هي وسطية على اهدنا الصراط المستقيم. وبشركم أنها أسكتت زنادقة وملاحدين وأسكتت حوثيين وصفويين، لأنها لا بد أن نكون وسطا كما قلت لكم. نحن في مجتمعنا إذا سلمنا من فئتين فالحمد لله، لأن كلنا الحمد لله على مذهب الوسط، ملكا وشعبا كلنا على، وكذلك جعلناكم أمة وسطا. إذا نجانا الله من فئتين، فئة متحللة من الدين، فئة باغضة للملة، فئة تستهزئ بالإسلام، فئة ملحدة متزندقة، تجدونها في كتابات التويتر وفيسبوك يستهزئون بالرسالة قاتلهم الله أن يفكون، أعمى الله بصائرهم، يستهزئون بالشريعة، ضايقين بالشريعة، ضايقين أن تحكم الدولة الشريعة، ضايقين بالحجاب، ضاقوا بهيئات الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. وبالمناسبة شرفت اليوم بزيارة الهيئات في منطقة عسير يرفعون الرأس فشكرا لهم، وشرفت بزيارة جمعية البر مع الشيخ محمد بن سعيد بن فحاس، وهي أقول في هذا الجامع وسوف أقول في مناطق المملكة: أعظم جمعية بر زرتها في الداخل والخارج تأثيرا بمشروع ميداني قوي ناجح هي جمعية البر عند الإخوة. وهذا أمر معلوم وقاله غيري سبقني سجلوا هذا، فجزاهم الله خير. وسعدت بجماعة تحفيظ القرآن في جامع الملك عبد العزيز قبل قليل، فالمنطقة بشركم
بإشراف أميرها المحبوب منطقة مبدعة، منطقة نشيطة، منطقة لها رسالة، منطقة تحب النجاح، منطقة تعشق الريادة، فزادكم الله من فضله وثبتكم على الحق. أقول متحلل من الدين الزنديق سوف يسكت، يقول لا، بلد التوحيد لا تستهزئ، تحاكم شرعا، تستهزئ. ووقف بعضهم أبشركم، سلمان الحزم أوقف بعض المتمردين، بعض المتزندقين، لا، تصل إلى الشريعة خط أحمر، سيف مسلول، العالم عندنا اشهد لا إله إلا الله محمد رسول الله. والصف الآخر المقابل الغالي الذي يحمل السلاح علينا، أنا حاورتهم في السجون والله، بعضهم ثالث متوسط، يقول المجتمع السعودي كله كافر. قلت سبحان الله، أنت في الزنزانة وحدك هداك الله و26 مليون أظلهم الله، وين عقلك؟ طيب والعلماء، كان في عهد بن باز قبل، والشيخ بن باز وابن عثيمين والعلماء، قال لا، انظر هذا التصور، سبحان الله، كل المسلمين والمؤمنين والعباد وأهل الحرمين وأهل الصف الأول من أمثالكم كفار عنده. أحدهم في السجن كنا نحاور، أتى أبوه وأمه يزورونه، يقول لا يزورني كفار. شوف أعظم قطيعة الرحم، تكفير واستحلال دم، قطيعة رحم، وحتى يقول سبحانه في الوالدين والكفار وصاحبهما في الدنيا معروفة، صاحبهما ولو كانوا كافرين. رأيتم أنا بنفسي، ما قال لي أحد، أنا حاورتم بنفسي، شيء مذهل. لذلك اسألوا الله دائما الهداية، السداد لكم ولأبنائكم. في صحيح مسلم تقول عائشة كان صلى الله عليه وسلم إذا صلى من الليل كان يقول اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بالمناسبة أرسل رسالة لإخواني الآباء وللدعاة وطلبة العلم والخطباء أن نوجه الجيل الصاعد، لأنه جيل الآن أصبح مع العولمة، أصبح ليس في أيدينا، أصبحت المعلومة والتأثير تصل إلى غرفة النوم، تصل إلى جهازه مباشرة، أصبحوا أمام وسائل التواصل الاجتماعي، فيسبوك، تويتر، انستغرام، يوتيوب، واتساب، يصل إليهم المعلومة. فالله الله في رعاية الجيل، الله الله في رعاية الأبناء. أنا أعرف من بعض أحبابي من فوجئ وإذا ابنه غالي وأصبح يكفر المسلمين ويحمل السلاح عليهم، وأعرف من أصدقائي من صار ابنه الآن يستهزئ بالدين، يستهزئ بالدين بالملة. فأين التربية؟ أين الوعظ؟ أين القيام على الأسرة؟ قيام مسؤولية. قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد. وقوله صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. وبعد، فنحن نقول في بلادنا، بلاد الحرمين، بلاد السعودية، مهبط الوحي، شرفنا باتباع هذه الرسالة. والله ليس شرفنا فقط الانتساب القبلي ولا المناطقي ولا الجهوي، لا، نحن أعلنا الوحدة مع التوحيد، لا إله إلا الله محمد رسول الله. شرفنا بالإيمان، عندك إيمان، معك صف أول، معك حفظ كتاب الله، معك تسبيح، معك خدمة للدين للدعوة، معك صلة رحم، معك صلاة ليل، معك حسن خلق، هذا هو الذي يؤهلك. أما شجرة الأنساب التي يهددنا بعضنا بها كل ما دخلنا مجلسه، وما تجد له في الصف الأول ولا يعرف شيء من القرآن وجاهل وما خدم الدين. قلت نعم، إذا فخرت بآباء بهم كرم، نعم صدقت، ولكن بئس ما ولدوا. والفخر بالدين ما هو بيت ولا قبيل، والخلائق عند رب الورى ميزان هبولها في النار، وبلال يسلسل سبيل قرة الحكمة وربك تولى شان. انتهى الموضوع. دائما أقول قصة أقولها الآن باختصار. عمر بن الخطاب جمع المسلمين المؤمنين، أمير المؤمنين عمر، أبو حفص فاروق الإسلام، يجمعهم في مؤتمر عاجل، اجتماع مغلق، لابد ما يحضر إلا الأعيان الكبار. قال لا أسلم هذا مولاه بالسيف عند الباب الحراس. قال في دار الندوة، دار الاستقبال، أدخل المسلمين من بالباب، بيشاورهم في أمر، قيل القادسية، بيرسل سعد بن أبي وقاص. قال يا أمير المؤمنين بالباب أبو سفيان سيد قريش وقائد الحروب حتى ضد الرسول صلى الله عليه وسلم. قال ومن؟ قال سهيل بن عمرو خطيبهم ما أسلم من المتأخر وسيء من ساداتهم. ومن؟ قال الحارث بن هشام أخو أبو جهل من السادات وأسلم ورزق الشهادة. قال ومن؟ حكيم بن حزام غني العرب الثري الكبير. قال ومن أيضا؟ قالوا هناك بلال المولى الضعيف المسكين بلال مؤذن. ومن؟ قال صهيب بن سنان. قال ومن؟ قالوا عمار بن ياسر. ومن؟ قال سلمان الفارسي. قال ادخل بلال وأدخل سلمان وأدخل عمار وأدخل صهيب ثم أغلق الباب.
فأدخلهم يوم أقبل بلال، أصبح بعض العشر المبشرين بالجنة طبعا في المقدمة. مرحبا يا أبا عبد الله، مرحبا بسيد المسلمين. هذا عمر بن الخطاب. شوف حكومة عمر، وشوف معنى عمر، وشوف الكلمة عند عمر، وشوف ما هي القضية العظيمة، قيمة الإنسان، كيف يعلي الإنسان. سيد المسلمين، تعال يا أبا عبد الله، جلس وجلس المسلمين. فمار أبو جهل، أصبح يمور من الغضب واحمر أنفه. قال والله ما كنت أظن، كذا في السير وكتب التاريخ، ما كنت أظن أن يطول بي عمر وأحبس على باب عمر ويدخل هؤلاء العبيد قبلنا. باقي في الجاهلية شوي، ملعقتين باقي الجاهلية يعني العبيد. قال سهيل بن عمرو وكان عاقلا حصيفا صاحب رأي، اتق الله يا أبا سفيان، والله ما علي من باب عمر نحبس عنده ونرد عنده، والله إني أخشى يا أبا سفيان أن نأتي عند باب الجنة فيدعى القوم ويغلق الباب ضدنا، لأن القوم أسلموا وتأخرنا، تقدموا وتأخرنا، عرفوا وأنكرنا، أقبلوا وأدبرنا. هذا ميزان الإسلام. مالك وين أنت؟ هذا بلال ونحن نحارب، معنى ذلك نحن نحارب الرسالة. بلال يضرب على الرمضاء، بلال يسحب على الحجارة، بلال يعذب بالسياط. ما أنت يعني بنسبك تأتي؟ وين أنت؟ فين عقلك يا أبا سفيان؟ أنا أخشى يوم القيامة يوصد الأبواب الثمان يقول لا، بلال يدخل لأنه تقدم. عندك لمن شاء منكم أن يتقدم ويتأخر. يقول ابن القيم ما في توقف، تقدم وتأخر. وين تتقدم؟ أنت في الصف الأول، عندك اهتمام بالقرآن، عندك صلاة، عندك صلاح، عندك خدمة للإسلام، عندك خدمة للدعوة. إما هذه مثل الشارات وجاهات، كلام فاضي، شجرات أنساب، فخر بالباطل. ولا تحسب الأنساب تنجيك من لظى، ولو كنت من قيس وعبد مداني، أبو لهب في النار وهو ابن هاشم، وسلمان في الفردوس من خراساني. والله إن يعتقد أن أم محجن المولاه الضعيفة الفقيرة الحسيرة السوداء التي كانت تكنس المسجد إن أفضل من كثير من الهامات الذين يحسبون أنفسهم أنهم كبار وأنهم لا شيء عند الله. تكنس المسجد، تخصصها في صناعة الحياة للراس كتاب صناعة. يقول لم تجد أن تقدم الإسلام إلا تكنس المسجد. لا هي بعالمة ولا مفسرة، ولا كزيد بن ثابت في الفرائض، ولا بحسان بن ثابت في القوافي، ولا مسكينة أخذت المكنسة قالت أنا مهمتي أكنس مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم. يدخل بأبي هم صلى الله عليه وسلم الذي أعطي الخلق كله والفضل كله والرحمة كلها والبر كله، الذي وصفه الله ومدحه، خلقه وصوره وسدده وهداه، وقال له وإنك لعلى خلق عظيم. الله شهد له قبل ما نمدح نحن. إن كنت أحببت بعد الله مثلك في بدو وحضر وفي عرب وفي عجم، فلا اشتفى ناظري من منظر حسن ولا تفوه بالقول السديد فمي. يسلم السلام عليكم من محجن، تكن الشغالة أخرج السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتى صلى الله عليه وسلم ما وجد. وين من محجن؟ قالوا توفيت يا رسول الله. قال أفلا أخبرتموني؟ لأن الصحابة يرونه مشغول صلى الله عليه وسلم، يقابل الملوك ويهدي القبائل ويوزع الأموال ويخطب الناس ويفتي عليه الصلاة والسلام ويشرع للأمة ويقوم بشؤون المرأة وكل شؤون الدولة. قال قوموا ذهبوا بنا إلى قبرها، فذهب في الظهيرة بأبي أمي صلى الله عليه وسلم. الحديث أصله في البخاري. وصلى بهم صلى الله عليه وسلم. وفي بعض الروايات رأيتها تنغمس في أنهار الجنة بكنس المسجد، تنغمس في أنهار الجنة تكنس المسجد. هذه قيمة الإنسان، قيمتك صناعة الحياة، أنك قدمت الإسلام شيء. في صحيح مسلم كان في الصحابة رجل فقير حسير مسكين لا نسب، ما عندهم، إذا حتى يقولون ما يعرف نسب، يعني ما يعرف قبيلته، اسمه جليبيب. حتى إذا بحثت عن جليبيب أتوا المؤرخون يقول لا يدرى جليبيب. وصل فقيرا يتيما إلى المدينة رضي الله عنه، ليس عنده بيت، ما في سكن ولا وظيفة ولا أسرة ولا زوجة ولا مال ولا شيء. إذا ظمئ هذا مغرفته، هذا كوب الماء، يقول يمر بالحياض فيشرب بكفيه. إذا جاع بحث عن خبز الشعير إن كان وجد أو تمر. وين ينام على حصير في آخر المسجد، يفترش مخدته الذراع، هذا ذراعه مخدته، لكنه مع الرسول صلى الله عليه وسلم في الصف الأول، ولكن عند القرآن يحضر، حلقات الحديث حاضر، في الجهاد مع الرسول صلى الله عليه وسلم. مر عليه الصلاة والسلام سلم، وإذا هو مرمي في آخر المسجد طاوي بثوب ممزق، فقير مسكين، الغبار على وجهه، ما عنده لا سكن ولا بيت ولا فراش ولا دخل. قال يا جليبيب، يقول صلى الله عليه وسلم ألا تتزوج؟ شوف الرحيم صلى الله عليه وسلم يسأل حتى عن أمورك الداخلية، وهل عندك زوجة وبناتك وحياتك، لأنه يعني ملأ الناس حبا عليه الصلاة والسلام وحنان. ألا تتزوج؟ قال يا رسول الله ومن يزوجني؟
لا جاه ولا مال ولا نسب. يقول ما يعرفون الناس، من يزوجني؟ ما يستطيع أحد، ما في نسب، ما يعرفون يعني قبيلة، ولا في جاه، ما في منصب، ولا في مال، وين من يدفع المهر؟ قال فجاءني يوم ثاني قال لا تزوج يا جليبيب. قلت يا رسول الله من يزوجني؟ لا أهل ولا جاه ولا مال. وفي اليوم الثالث يقول له، قال صلى الله عليه وسلم اذهب إلى بني فلان من بيت من الأنصار وبلغهم سلامي، اسمع الرسالة، وقل لهم يقول رسول الله عليه وسلم زوجوني ابنتكم. يعرف صلى الله عليه وسلم عندهم بنت وتستاهل وكريمة وبيت من بيوت الأنصار، والأنصار من رؤوس العرب، الأوس والخزرج. حد يقول بردوني أنا ابن أنصارك، الأوس والخزرج. الغر الأولى سحقوا جيش الطغاة بجيش منك جراري. حتى يقول حسان فيهم، يقول وبيوم بدر إذ يصد وجوههم جبريل تحت لوائنا ومحمد، وأفخر بيت للأنصار رضي الله عنهم. حتى يقول صلى الله عليه وسلم حب آية الإيمان حب الأنصار، وآية النفاق بغض الأنصار. ذهب طبعا الأنصاري معتد بنفسه لأنه من قبيلة الأنصار، قيل من الأوس والخزرج، وعنده مال وعنده بيت ويحرص على قيمته في الأنصار والمهاجرين وفي المسلمين. سلم جليبيب، مرحبا يا جليبيب. قال أرسلني صلى الله عليه وسلم يبلغك السلام يقول زوجني ابنتك. قال أنت يا جليبيب أزوجك؟ قال إيه؟ قال أشاور أمها، يبغى عسى يجي كلمة من هنا ولا عسى يتولى الموضوع ثاني الاعتذار، مثل بعض الناس إذا خطب عنده قال الله يعلم أننا مودين ومحبين وكأنك نزلت من السماء، لكن البنت عيت وهو يتمنى عدم لقائها أصلا، يحطها في رأس البنت مسكين. فأتى أي نعم الميكروفون يا أخوان. فجليبيب لما أرسله عليه الصلاة والسلام قال للرجل أرسلني صلى الله عليه وسلم بلكم السلام تزوجوني بنتكم. قال أنت يا جليبيب؟ قال دعني أشاور أمها، علشان عسى يجي الاعتذار من الأم، مثل بعض يعني تعرف رددوا بالماسي في ذكاء في مجاملة حتى يكون الرد إن شاء الله من يقول الأم. ذهب إلى الأم، قال الرسول صلى الله عليه وسلم أرسل جليبيب إلينا يبلغنا السلام يقول بيزوج بنته. قال جليبيب، هم يعرفون في المدينة جليبيب ينام في المسجد وفقير ومسكين ويتيم ومنكسر، ولا أسرة ولا مال ولا جاه ولا قبيلة، ما بيدفع شيء، ما عنده إلا ثوب ممزق عليه. قالوا نشاور البنت ويعلم الله أنها صادقة ومؤمنة، فدخلوا لها في خدرها. قالوا الرسول صلى الله عليه وسلم أرسل جليبيب يبلغنا السلام يريد الزوج. قالت الرسول صلى الله عليه وسلم يشفع؟ قالوا تردون شفاعة الرسول صلى الله عليه وسلم؟ الله لا يرد شفاعة الرسول صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه يقول لرسوله يوم العرض الأكبر الله يشفع فينا، اللهم شفع عبدك وحبيبك ونبيك فينا. الله الواحد الأحد الواحد القهار يقول له ارفع راسك وسل تعطى واشفع تشفع، يقول ابشر بالطلب. حتى يقول حافظ الحكم الشيخ رحمه الله واستشفع الناس بأهل العزم في إراحة العباد من ذا الموقف وليس فيهم من رسول نالها، حتى يقول المصطفى أنالها. يقول فأرفع رأسي، فيقول ارفع رأسك وسل تعطى واشفع تشفع. يقول ما دام الله يجيب سؤال انتم ما تجيبون، الواحد راح يجيب طلبه. قرأت في الدر المنثور للسيوطي يقول سبحانه في قوله ولسوف يعطيك ربك فترضى. بالله عليكم اسمعوا هذه البشرى. يقول الله قسما بجلال الله يعني متضمن مع القسم وعظمة الله إن الله يعطيك حتى ترضى. يقول والله إننا نعطيك حتى ترضى، والله إننا نرضيك، والله إننا نزف لك من البشارات والجوائز والإكرامات حتى ترضى. فبكى صلى الله عليه وسلم قال والله لا أرضى واحد من أمتي في النار، فيما يروى عنه اللهم شفعوا فينا. قالت بالله تريدون تردون شفاعة الرسول صلى الله عليه وسلم؟ قالوا صدقت انتبهوا، صعب الموضوع. طيب إذا رجع يقول ترى منعوا رسالتك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فوافقوا فزوجها، زوجوها منه وتزوج. وقامت المعركة قريبا، قال بعض أهل العلم إنها أحد. فذهب صلى الله عليه وسلم وقاتل معه المسلمون وانتهى إلى الشهداء. تفقدهم صلى الله عليه وسلم، بكى عند حمزة، تفقد مصعب، عرف، قال تفقدون أحدا؟ قالوا لا يا رسول الله. قال ما تفقدون أحدا؟ قالوا لا ما نفقد أحد يا رسول الله. قال لكني أفقد جليبيبا. أين جليبيب؟ جليبيب ما هو موجود، مقتول. وذهب صلى الله عليه وسلم في أطراف الجيش وإذا برجل مقتول ممزق أصبح ثيابه حمراء من الدماء على وجهه، تردى، يقول أبو تمام تردى ثياب الموت حمرا فما دجى لها الليل إلا وهي من سندس خضر، عليك سلام الله وقفا فإنني رأيت الكريم الحر ليس له عمر ثوى طاهر الأردان لم تبق روضة غدا ثوى إلا اشتهت أنها قبر. أتى وإذا الدم ورائحة المسك من فوق الثياب الممزقة
ومن البطن الجائع والضلوع المنحنية. فمال صلى الله عليه وسلم ميل وجهه ومسح وقبل وبكى وسالت الدموع على خد جليبيب. وإذا ب7 من الكفار قتلهم بجانبه ثم قتلوه. قال قتلت 7 ثم قتلوك؟ قتلت 7 ثم قتلوك؟ أنت مني وأنا منك، يكفي. هل بقي في العالم أحسن من هذه الكلمة؟ هل تتصور أنك تصل إلى هذا الفوز العظيم، أن يقول لك سيد ولد آدم صاحب المقام المحمود والحوض المورود واللواء المعقود أنت مني وأنا منك؟ من يصل لهذا الشرف؟ قولوا لي بالله عليكم، بملك، وزارة، إمارة، مشيخة، علم، سدد، جاه، منصب، تصل إلى درجة يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم أنت مني وأنا منك؟ هذا هو السيرة لله سبحانه وتعالى. بهذه المعاني نحفظ بلادنا، نحفظ بلاد التوحيد. بلادنا أصلا أنشأت لحفظ الرسالة، أصلا دولتنا قامت على دعوة التوحيد التي أطلقها الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب مع الإمام محمد بن سعود. أصلا سر وجودنا، سر نهضتنا، سر حضارتنا الإيمان. لا أمن لنا إلا بالإيمان. وأنا أقول لكم جميعا كل واحد منكم رجل أمن ورجل إيمان. أنت بإيمانك وأمنك تحفظ البلاد، بدعائك، باستمرارك في الصف الأول، محافظة على الصلوات الخمس، بجهادك في سبيل الله، بكلمتك وخطبتك وموعظتك ومالك وجاهك ودعمك ودعائك، أنت تثبت الأمن والإيمان في بلادنا. إخوة الإيمان، إن بحاجة إلى سورة العصر في الأمن والإيمان لحماية الأوطان، وهي ميثاق شرف. حتى قال الشافعي لو لم ينزل الله على عباده إلا سورة العصر لكفتهم. روى ابن أبي حاتم أن الصحابة كان إذا التقى في تفسير، إذا التقى الصحابي بالصحابي عندهم مادة واحدة، الصحابة القرآن فقط، الوحي والسنة. إذا التقى الصحابي بالصحابي أخذ بيده وقال يتذكرون وهل مسيرة وهل صمود. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ماذا فعل الصحابة؟ أحضروا أنفسهم عند الرسول صلى الله عليه وسلم، كل واحد جاهز يسأل صلى الله عليه وسلم عن موهبة الإنسان، والرسول صلى الله عليه وسلم لم يرد موهبتك أي موهبة يوظفها للإسلام. يقول صلى الله عليه وسلم أذكر مثل لكم، يريد صلى الله عليه وسلم أن ينصر الإسلام حتى بالكلمة، بالخطابة، بالشعر. قال كما في السنن إن قوما نصروا الله بسيوفهم ألا ينصرون الله بألسنتهم، يعني بالشعر. قالوا يا رسول الله حسان، معنا حسان شاعر العرب، شاعر المدر، يقول أصمعي هو شاعر المدر. حسان إذا حضر الملك لله، شيء مذهل. قال تعالوا بحسان، يريد صلى الله عليه وسلم يسمع ويجرب عشان يدعو. فأقبل حسان قال ما معك يا حسان؟ معنى الكلام في ضمير مستتر، يقول أنت بتجملنا، يعني يبغى صلى الله عليه وسلم قاصفات. يقول بعض الناس وش القصائد تنفع وش الشيلات؟ إلا نحتاج في المعركة إلى قصائد وإلى خطب وإلى دعاء وإلى حماس وإلى تكبير وإلى كتابة وكل شيء. في صحيح مسلم قال والله يا رسول الله لأفرينهم فري الأديم. يقول ابشر والله إني أفريهم فري الأديم، أدبغهم دم. قال بماذا؟ قال فأخرج، قال بهذا الأسد الرابض لسانه، يقصد لسانه، فأخرج لسانه كأنه حية الرابضة، فضرب أرنبة أنفه، كذا في كتب الأدب، براس اللسان أرنبة أنفه. قال ما هذا يا رسول الله؟ والله لو وضعته على حجر لفلقه، ولو وضعته على شعر لحلقه. فقرب له صلى الله عليه وسلم منبر وقال اهجهم وروح القدس يؤيدك. وقال والذي نفسي بيده إنه أشد عليهم من نضح النبل. هكذا الكلمة الصادقة، كلمة القوية. قصدي كيف وظف صلى الله عليه وسلم هذا الرجل الشاعر المؤمن ليخدم الدين بشعره. لم يقل لا الشعر ما عندنا في الإسلام، لم يقول لا تسوي لنا قصائد وشيلات، لا تعال وروح القدس يؤيدك. قالوا اهجهم، وهجاهم إلى درجة والله إني أقرأ أن الحارث بن هشام أخو أبو جهل ترى بطل وكبير أبشركم، وأسلم وقتل شهيدا في اليرموك، هزم في معركة بدر وفر وترك أخاه أبا جهل مذبوحا مقتولا مع 70. مسكين ماذا يفعل هو؟ نشب، نزلت الملائكة تقاتل والصحابة يقاتلون، فقتل هؤلاء ففر ببغلته. فلما وصل مكة قالوا هزمت، قال ما علي من هزيمتنا. شوف القتل كلهم، والله ما علي إلا من شعر حسان. نسي الهزيمة وقتل أخي وقتل. قال يأتيكم شعر حسان، اسمعوا شوية. حسان سمع بالخبر قال طوبى لمعترك ما بقي سخن، باقي في المدرجات، ما بقي أكل علان من تشفى الضجيع ببارد بالسام. إن كنت كاذبة الذي حدثني فنجوت منجى الحارث بن هشام. ترك الأحبة أن يقاتل دونهم ونجا بفضل طمرة ولجام. يقول مبروك، ما عساك نجيت بالبغلة.
سلم سلامات عسى البغلة سليمات، خلي أخوك يوم قتل وإخوانكم والشهداء وهذا القتلى وجه الناس، أهم شيء البغلة. بقي في نفسي إلى أن أسلم وذهب إلى اليرموك وهو شيخ كبير في 70. قالوا ما تبقى؟ قال أذهب أغسل شعر حسان عني. شوف، بقي مظلوم من حسان وذهب فرزقه الله الشهادة. إن الصحابة إنما أمنوا أمنهم ودينهم ووطنهم بسورة العصر، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن لم تكن عندك ركائز هذا الإيمان فلا تظن أنك أمنت أمتك ووطنك. ولذلك قامت أمتنا على سورة العصر، يقول العلماء فيها الإيمان والصلاح والعدل والحق والتواصي، ولذلك بالعدل. ونحن نأمل من عاصفة سلمان وعدل سلمان أن يزيد الوطن شموخا وقوة وعظمة بإذن الله. وفيها كلمة الأخيرة يده الله، يقول إن محاربة الفساد من أعظم ما تقوم عليه الدولة وأنتم سمعتموه. وهي العاصفة، ترى عاصفة في الداخل والخارج. ولذلك بالمناسبة أقول بالمناسبة إنني أتذكر في عاصفة العدل لأبي بكر الصديق وهو يعلن، يقول بعض المثقفين المعاصرين مثل المبارك فوري أظن وغيره الكتاب وخالد محمد خالد، يوم قام يخطب قال أبو بكر الصديق رضي الله عنه: زرنا مسجد هذا اليوم، عسى الله سبحانه يجمعنا به في جنات النعيم. مسجد أبي بكر الصديق في أبها صار منارة، الآن أبشركم صار صرحا ممردا من قوارير، صار إن شاء الله مركزا لمنطلق النور بعد هذا التجديد العجيب الجميل الرائع البديع. يقول أبو بكر في إعلان سياسة حكومته الجديدة على المنبر: القوي فيكم ضعيف حتى آخذ الحق منه. يقول بيتمرد عليه وبياخذ كذا وبيسكت، والله يبقى ضعيف إلى ناخذ الحق منه، والضعيف فيكم قوي حتى آخذ الحق له. ماذا فعل؟ ذكر ابن القيم في روضة المحبين وغير المؤرخين، يقول عمر كنت راقب أبا بكر. ترى عمر يصول في الصحابة ويجول ويتكلم وياخذ، في إذا جاء أبو بكر وقف خلاص انتهى، لأنه رقم أول هذا لابد. ويقول هو عمر في سقيفة بني ساعدة يموت توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم، اجتمع الأنصار يريدون يعينوا خليفة، قال زورت كلاما في صدري، جهز عمر الخطبة وكان ذكي وفاروق الإسلام. فلما وصلنا قال خشيت أن يبدأ أبو بكر أو يسكتني، وكان في حدة وكنت داريه، يعني ينظر هل بيأذن بالكلام بيقول شيء، لأنه صاحب بدر، هو ثاني اثنين في الغار، وثاني اثنين في العريش في بدر، وثاني اثنين في الهجرة، وثاني اثنين في القبر، وثاني اثنين في الجنة. أبو بكر أراد يتكلم، قال أبو بكر اسكت، بغى يتكلم في الأنصار 500 واحد مسلحين. قال فتكلم أبو بكر: والله ما جئت بكلمة زورتها إلا أتى بأحسن منها. على البديهة ما جهز أبو بكر، كان خطيبا فصيحا نسابة راوية، فجلس أقع على ركبتيه وأخذ يقول: أيها الأنصار، اسمع الكلام، نحن الأمراء وأنتم الوزراء، نحن الشعار وأنتم الدثار، وأسيتم وكفيتم وآويتم، فجزاكم الله خير الجزاء يا معشر الأنصار، والله ما مثلنا ومثلكم إلا كما قال طفيل الغنوي في الجاهلية لما سكن في بني جعفر، فقال: جزى الله عنا جعفرا حيث أشرفت بنا نعلنا في الشارفين، فزلتي هم خلطونا بالنفوس وألجوا هنا غرفات أدفأت وأظلتي، أبوا أن يملون ولو أن أمنا تلاقي الذي يلقون منا لملتي، فانقاد الناس بالبيعة. قصدي من هذا، يقول عمر كنت أراقب أبا بكر متولى الخلافة، يشوف برنامج اليومي عشان يقتدي به. قال فيصلي الفجر ويبقى عمر في طرف المسجد يسبح حتى طلوع الفجر، هذا أمير خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فإذا طلعت الشمس وارتفعت صلى ركعتين ثم يذهب. قال فيأخذ البيوت إلى ضاحية المدينة في الصحراء وخيمة منقطعة هناك، فيذهب عمر من خلف الجدران وينظر إلى الخيمة ويبقى إلى أن يرتفع النهار، فيخرج أبو بكر فيعود عمر. أيام قال عمر لابد أذهب أنا أشوف الخيمة، وش في الخيمة هذه؟ أبو بكر كل شوي إذا ارتفع النهار يذهب إلى الخيمة ثم يعود يتعالى النهار، وش السبب؟ فذهب عمر وحده ودخل الخيمة، وإذا بامرأة عجوز حسيرة عمياء معها بنات وهي في الخيمة. قال يا أمة الله من أنت؟ يقول عمر. قالت أنا امرأة حسيرة كثيرة عمياء معي بناتي، لا زوج ولا أخ ولا ولد. قال من هذا الشيخ الذي يأتيكم؟ يعني شيخ يجيكم في الخيمة يدخل عليكم. قالت والله ما أعرفه. ما تعرف أبو بكر؟ طبعا أبو بكر بيقول تنتبهوا، ترى أبو بكر الصديق هو يبغى يعامل مع الواحد لحد الله يعلمه،
الله مسجل اسمه في عليين في الخلود. قال فماذا يفعل؟ قالت كل يوم يحلب شياهنا ويصنع طعامنا، يصنع الافطار، هو يقرب لهم الخبز وياتي من بيت المال بالدقيق وبالزبيب وبالزيت. عشان يقول احد المشايخ والدكاتره اني انا اشتغل في الجمعيه الخيريه، تخلوني انا انزل حمله، انا انزل دقيق، هي تنزل دقيق، ما تصلح تكون خادم لابي بكر ولا مصلح خادم لابي بكر، وش باقي شيء؟ عمر بن الخطاب حمل الدقيق والزبيب والزيت الى الفقراء، قال انا الحقيقه اني اعمل مع ناس ما يقدرون القامات والجهود. الله اكبر، ما يقدرون القامات والجهود. يقولون كذا النفوس النمروذيه، يقول ابن تيميه ان ترى لانفسها، يقول النفس النمروذيه ترى ان ما تتنزل لخدمه الدين، حتى بعضهم ترى يعني والله اني قرات عن ترجمه انسان قيل له الا تحضر الصف الاول؟ قال انا ازاحم الباعه والحلاقين، قاتله الله. يقول تبغاني ازاحمهم؟ انا في المسجد، يبغى مصلى خاص في البيت ما شاء الله. يا اخي هذا هو الشرف المقصود. قالت وياتينا يوما ايضا فيغسل ثيابنا ويحلب شياهنا. فبكى عمر وقال كلمته اتعبت الخلفاء بعدك يا ابا بكر، اتعبت الخلفاء. هذا عمر يقوله، كيف ابو بكر؟ اذا ايها الاخوه سوره العصر تقوم على ركائز. اولا ان الذين امنوا والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا. أبشركم مع الإيمان بالله سبحانه وتعالى المدافع، إن الله يدافع عن الذين آمنوا، سوف يدافع عنا الله إذا آمنا بيدافع عن بلادنا. أبشركم بلادنا منصورة، بلادنا محمية. أنا بعد عاصفة الحزم زرت 6 مدن في إيطاليا و6 مدن في أسبانيا، كان مع الشيخ محسن الزهراني والدكتور يحيى الهنيدي. ماذا حصل؟ أبشركم بشيء، كل المسلمين الذي زرناهم في الدول والمراكز مع عاصفة الحزم يقول الآن بيضت وجوهنا، رفعت رؤوسنا، لأن يحتاج أهل الحق، يحتاج أهل الوحي إلى قوة، يحتاجون إلى حزم، يحتاجون إلى ريادة، يحتاجون إلى شجاعة، وهذا الذي حصل. فهذا المسألة، فبالأمر به سبحانه، الإيمان به سبحانه وتعالى. ثم أن الله سبحانه وتعالى وصف من ثمرات الإيمان، قال سبحانه وتعالى من عمل صالحا من ذكر أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ونجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وجعل الله للمؤمنين الود والمحبة، قال الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا، يودهم البشر، يحبونكم بسبب إيمانكم وصلاحكم وصلاتكم وتقواكم وأخلاقكم. وذكر الله لثمار الإيمان أكثر من 10 ثمار في كتابه، وذكر صلى الله عليه وسلم بل هو الحياة. وإذا انتهى الإيمان انتهت حياتنا. حياة ليس فيها إيمان ولا صلاة ولا صلاح لا نريدها. ولذلك عطل الله سبحانه وتعالى كل شرف للأمة إلا شرف الرسالة. يقول، وأنا قلتها للإخوة طلبة الحفظ اليوم، يقول سبحانه وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. يعني القرآن شرف لك ولقومك وسوف تسألون عن هذا الشرف يوم القيامة. شرفنا بالقرآن وشرفنا بالسنة. يقول سبحانه وتعالى لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. إلى عهد الإسلام تأتي الرسالة أبشركم ببشرى عن الإيمان أن الإسلام الآن يكتسح العالم. والله إني كنت في شرق الصين مع إخواني
ومرنا كوانزو ولانجو. وغيره. وبعدين أمرت أنت أنك تقدم الإسلام، يقول الله سبحانه وما أرسلناك إلا رحمة العالمين. أمرت أنك تقول هذه العبارة، قيلت هذه العبارة في مكان، في جزئية، في مناسبة، في لحظة تهمل الإسلام كله، تقول هذا أبشركم بالحكمة والموعظة الحسنة سار الإسلام. حتى يقول كما تعرفون، ذكرنا هذا كثيرا، ترى في الكتاب والدكتوراه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا. مثل قرطاس، من هو هذاك؟ حي بن أخطب قاتله الله. هذا حي بن أخطب عنده قرطاس من الشهادات المزورة، شهادات التاريخ المزورة. أتى عند أهل مكة الثور الأدغم، ولما وصل مكة غدوه من اليهود، من يهود يقرأ في التوراة أن له نصيرا. أخوتي، نحن بحاجة لشهادات ربانية. شهادات ربانية موجودة أيضا، يقول سبحانه ولكن كونوا ربانين بما كنتم تعلمون الكتاب وما كنتم تدرسون. الرباني أنك تعلم،
وأنك تتعلم وأنك تنشر الحق، الرب أنك تنزل في الميدان، الرب أنك ما تجعل، يقول ابن باز بعضهم جعل الشهادة مصيدة للمال، بس مصيدة كم يدخل من المال، لا تجعل الشهادة أنها قوة لك تقدم الحق وتنشر الفضيلة والعدل. نقول بعد ما تسمعون إلا كلمة أبينا آدم وأمنا حواء: ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ولكن نختمها بتعطير المجالس وطعم الحياة ورسالة الحياة. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اشهد أني أحببتهم فيك، اللهم فاجمعنا في الفردوس الأعلى بهم. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا.